منذ هذه اللحظة، من هاي المباراة اللي هي أسوأ مباراة اللي بحياتي شفتها، تاريخ 25/4/2012، عندما بايرن ميونخ أقصى ريال مدريد من نصف نهائي دوري الأبطال. البايرن ما شاف أي راحة ضد ريال مدريد من وقتها واليومنا هذا. ريال مدريد حرق أشجار الاليانز أرينا وحرق أشجار أوروبا كلها على راس بايرن ميونخ. أنا عقدة بايرن ميونخ. حاليا الوضع مختلف، حاليا بايرن ميونخ يعد واحد أو ممكن أفضل فريق بأوروبا. ريال مدريد متراجع مستواه، بس من تيجي للتوقعات، أصعب فريق بأوروبا تتوقع مبارياته هو ريال مدريد. ليش؟ كل شيء يختلف بأوروبا ويا ريال مدريد. تلقى الفريق تعبان، ممكن يصحصح لك ويفعل شخصية البطل وشخصية العفاريت ويفوز على بايرن ميونخ. ما أعرف، بس اليوم المهمة صعبة. أتوقع المباراة بيها أربع أهداف، يعني من الفريقين أربع أهداف وفوق. أتوقع المباراة راح تكون عنيفة هجوميا من الصفحتين. متفائل بريال مدريد، أتوقعها 2-2، وإذا مو 2-2 فوز ريال مدريد ب3 أهداف مقابل هدفين.